بالضبط جهة باب الماكينة وقبلت المقبرة ديال سيدي بوبكر بالعربي. شنو هو السر ديالو وعلاش بقى بوحدو هكاك؟ هادشي اللي غادي نحاولوا نتعرفوا عليه. الناس القدام ديال مدينة فاس تقول لك فعلا باللي ان هاد البلاصة هادي شحال هادي كانت فيها مقبره وكانوا فيها القبوره بزاف، واللحظة منين دازت الحرمة ديالهم بقاو تيزولوهم، والتراكس اللي كانت خدامه اللحظة منين وصلت لهذا القبر هذا خسرات. وان الشيفور اللي كان سايقها في الليل حلم باللي ان مول هذا القبر هذا وقف عليه وقال له في حاله لا اديتيني خاف على راسك وعلى ولادك. داكشي علاش لا غد ليه ما بقاش باغي يكمل الخدمة. لا لا، بغيتي انت بغيتي يكمل الخدمة، واش مسطي اخويا؟ هادشي راه ما فيش اللعب. كاينه واحد الفئة تتقول باللي انه في الاصل هاد السيد هذا اللي قتلاته هي جنيه، داكشي علاش دفنوه تما وحتى شي واحد ما قادر باش يوصل ليه. وكاينه واحد الفئة تتقول باللي ما كاين لا جنيه لا طرات، وانما في الاصل ان هاد السيد والي من اولياء الله الصالحين، داكشي علاش ما.